السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكل من دخل قناتي، ان شاء الله تستفادوا من وصفاتي البسيطة. قولوا بسم الله، نصلوا ونسلموا على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هذه المرة وليت لكم بتحلية ضمن وصفات شهر رمضان 2026، سهلة وبسيطة ما تديش وقت منكم وبنينة، أكيد أكدوا لي على البنة، لازم تجربوها وتدعوا لي وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. نبداو بسم الله وعلى بركة الله. هنا عندي زوج حبات تاع flan caramel، هنا زوج علب تاع petit suisse، تقدروا ديروا علبة واحدة تاع ال fromage de régime. هنا واش عجبني في هذه التحلية ما كاش سكر، خاطر فيها la crème chantilly، فيها ال flan caramel، هادو كامل حلوين، نحاولوا نقصوا من الحلاوة. هنا عندي نكيسو بنفس العلبة تاع flan caramel حليب يكون بارد، خاطر la crème chantilly لازم يكونوا السوائل اللي نحطو فيها سواء ماء ولا الحليب يكونوا باردين. هنا زوج علب تاع la crème chantilly، هنا كي شريت خصتني شوية، لازم يكونوا معمرين. de toute façon هذه تحلية ما لازمش تكون ثقيلة، انا حبيتها نوعا ما ماشي ثقيلة وماشي خفيفة. نجيبوا ال batteur ونخلطوا مليح حتى يطلعوا يمتزجوا هادو المكونات اللي حطيناهم. من بعد الا عندكم la crème fraîche الخاصة بالحلويات زيدوا علبة وحده فقط، الا ما عندكمش تقدروا تستغناو عليها. اكيد la crème chantilly يكونوا الضعف، المقدار تاع la crème chantilly تكون الضعف نتاع الحليب. فرغتهم في الكيسان، درتهم، كانت عندي شوكولا برك ربيتها وحطيتها من فوق. تقدروا ديروا من تحت طبقه تاع البسكوي، تديروا زوج مغارف تاع الزيت ترحيوهم، زوج مغارف عفوا تاع الزبدة وتحطوهم كطبقه اولى، انا ما كاش عندي، ولا طبقه تاع les boudoirs تشمخوهم بشوية قهوة ولا شوية حليب تحطوهم من تحت كقاعدة في الكؤوس، وتزيدوا طبقه la crème هذه التحلية، وتزيدوا تزينوا باي حاجة عندكم. ان شاء الله يكون هذا الفيديو خفيف ظريف، تتفاعلوا مع فيديو اختكم من جيجل. شكرا لكل من كتب كلمة أو تعليق حلو كيما نتوما. فعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، اشتراك، واكتبوا لي من أي بلد تتابعونني سواء من الجزائر أو خارج الجزائر. إن شاء الله نكون فيتكم لنهار اليوم. نهاركم زين طيب، تهلاو في رواحتكم، ما تنسونيش بالدعاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.